خليني أختم لك الفترة دي بقصيدة كتبتها في واحد صاحبي محترم قوي، ولم أرى محترم زيه، وشفته فعلا زي ما كتبت عنه كده، ولازلت مؤمن بكل كلمة كتبتها عنه. كتبت وقلت له طول عمري أعرفه طول عمره كاسر ورا فرحة عمره، قلة أعرفه راسم خط ما بين الشمس والضلة، أعرف دمياته خفاف جسمياته خفاف كده إلا أعرفه، وأعرف لكل واحد علته، وده علته وطنه، شفتوش زي دي علة؟ العيل وهو بيكبر يهيف ساعات يلخبط ما بين الحاجات والحاجات، وده من يومه عجوز مركب لعقله خيال وشايل لقلبه جناحات. شفتك بتعصر حروف الكلام وتكتب كلام غير الكلام، كلامك انت له ايدين بتصنع مواجع وتعمل ألام، سمعتك ملاية أدان تغطي السطوح، وستك وستي وتاخد وتدي وجوه غيومك حالف تفوت، سمعتك ملاية أدان تغطي السطوح وريشة بتكتب تاريخنا اللي جاري، وأصرخ وأقول لك إحنا بكام، وأصرخ وأقول لك إحنا بكام تميل تقول لي وتعرف تنام. بلادنا القديمة يا صاحبي حاضن شوارعها خطر، بيوتنا القديمة يا صاحبي غاسل شوارعها المطر، بلادنا وبيوتنا يا صاحبي وحشها الإيدين اللي تسند وقلوب الولاد اللي تعند، بلادنا وبيوتنا يا صاحبي وحشها البشر.